Bonjour le Maroc، السلام عليكم خوتي خواتاتي. انا الشعب، انا غير الشعب وتنتوما غير الشعب. ممكن يطحنونا، ممكن يعفطوا علينا، ممكن واحد النهار يجريو علينا الشارع، ممكن يقتلونا في السبيطارات، ممكن عندي عائلة نريح في الشارع حتى قايد دار فيا ما بغاو ريب لي داري، ممكن تكون سميتي فاتحة ويحرقوني حدا مقاطعه، ممكن يكون سميتي محسن ويطحنوني مع السلعة ديالي ومع الحوت ديالي. حنا على الشعب، حنا اللي جاي يعفط علينا واللي جاي يطحننا واللي جاي يدفل علينا واللي جا يديرنا تحت الصباط، حيت حنا شعب. هذا الفيديو هذا normalement ما خصنيش انا بوحدي نهضر فيه، normalement خاصكم حتى نتوما تهضروا، كلشي خاصو يهضر، حيت هذه قضية ربما اللي بزاف عينا من الاخر، عينا هادشي، فات الذل، فات الحقره، فات بزاف، فات كل المقاييس ديال التهيماجيت ضد المواطنين بصفة عامة. باقا الدولة غادا بنفس ال système ديال ان السلطة هي الاقوى، السلطة هي اللي خاصها تفرض، السلطة هي اللي خاصها دير، السلطة ما كتحاكمش، ما عليهاش القانون. ثاني غنبقاو غاديين بحال هكا. هذا الفيديو هذا déjà ربما كنعتذر حيت بعض المرات كنقصح شي فيديوهات كنقول اللي راجل يبارطاجي، اللي مراة تبارطاجي، واللي ما بارطاجاش بالنسبة لي ماشي راجل ماشي مراة. علاش؟ حيت هذا السيد ممكن يكون ولدك، ممكن تكون انت، ممكن يكون باك، ممكن يكون خوك، وانت ممكن يكون راجلك، ممكن يكون خوك، ممكن يكون ولدك، اي المهم شي صله. اليوم حنا امام واحد القضية اللي هي خطيرة بزاف ديال محسن الله يرحمه، ف اللي عنده 31 عام بطبيعة الحال، واللي كيعيل 10 ديال النفوس. فمحسن كيبيع ويشري في الحوت، وبطبيعة الحال شرا شي كمية ديال الحوت من المرسى ديال الناظور، ومنين جابها الحسيمه فالسلطات او المندوب ديال الصيد البحري وقفوا عليه وحيدوا ليه داك الحوت ديالو، وبكل بساطة داروه في كاميو ديال الزبل. يعني شوفوا تردة الفعل ديال السلطة كي دايرة، يعني شوفوا التحقير للمواطن، كاميو ديال الزبل ويطحنوه قدامه في شارع عمومي، بينما كنعرفوا الا بغاو يديروا هذه العملية خاصهم يديروها في الخلا. هذه الاولى. ثاني حاجة، علاش تيجي الحسيمه عاد تصادروه على الحوت ديالو؟ حيت بعتوا الصفقة وشريتوها قبل في الناظور. فين هما la marine ديال الناظور؟ فين هما الديوانه ديال الناظور؟ فين هما الناس اللي كاينين مسؤولين على الباركوات وعلى الخروج ديال الحوت من المرصد ديال الناظور؟ صافي بعتو شريتو السيد ماشي مشكل، غنتلقاو اللي جيت الحسيمه وغنطحنوا باباه مع الحوت ديالو. هذه ماشي حقره. والسيد كي ربما بالنسبة لي انا كيبيع ويشري، يعني معذور، في غنى عن ان حقا كاين حظر ديال الصيد حيتاش كاين هناك واحد الراحة بيولوجية كذا. هذا الشيء ديالكم نتوما. هذا السيد المندوب ديال الصيد البحري هو اللي خاصو يتحاسب قبل، حيتاش خلى الحوت يتصيد، ماشي حتى السيد وصل اخر المحطة كما كديروا في الحشيش في كتامه وبزاف د الحوايج، تبيعوا ليهم ويخرجوه كذا وتلقاو لهم في الاخر بالجدارميه وتقول ليه شدوه، راه حنا بعنا ليه هنا شدوه ليه. فنفس العملية دارت المحسن، واخا نمشيو حنا ابعد من ذلك. صافي السيد طلع وسط الكاميو باقي ما كاين لا طحين لا والو، قال لكم راه لا طحنتوا هذا الحوت طحنوني معاه. وتنوض انت حيتاش commissaire ديال البوليس ولا حيتاش مسؤول ديال الامني تقول لي طحن امو. فهنا انا كنقول خاصك الاعدام من الاخر. حيت هذاك مواطن ماشي دبانه، ماشي ناموسه، ماشي حشرة. فكنتمنى ال message يوصل وكنتمنى الرسالة توصل، حيتاش في جميع القوانين الدولية والحقوقيه هادشي ما خاصوش يكون normalement. ياك الدستور ديالنا في الفصل 22 كيقول لك ممنوع انك تقيس شي واحد جسديا ولا ترهبو ولا كيف ما بغى يكون الظرف. فطلع الكاميو ديالو قال لكم الحوت ما تقيسوش، اول حاجة واخا تعرفوا تشدوه صحة وديوه ونقولوا حنا مارسوا المسائل القانونية، اما قدامه تجيو تحرقوا الحوت ديالو فاي واحد غادي يدير ديك القضية، بحال كتحرقوا ليه رزقه، الماكلة ديال ولادو، ديال 10 ديال الناس اللي كيهز فيهم في عائلة، اي واحد غادي يدير ديك القضية. حيتاش حنا عينا déjà، الخدمة ما كايناش، الصحة ما كايناش، البطالة، كلشي. شنو بغيتي نديرو؟ هذه الدولة الوحيدة اللي كتحلل لك وهي اللي كتحرم في نفس الوقت، وما كاينش قانون على السلطة، فقط كاين على الشعب. دولة الحق للاغنياء والقانون على الفقراء. كنتمنى الرسالة توصل، حيتاش الا سمعتوا déjà في الخطاب الملكي الاخر، انا بغيت نعرف واحد الحاجة، واش الخطاب الملكي كيتخيد بعين الاعتبار ولا غير ورقة ممكن تلاح من بعد وكلام ديال التلفازه وسالينا؟ الى الخطاب الملكي هضر في الاخر على الادارات، فداك الشيء كنظن واقيلا تزاد من بعد الخطاب الملكي. الملك خرج congé لبرا، هنا بداو كيديروا اللي بغاو. اذا جوج الحوايج، يا اما الملك والخطابات ديالهم كتحترموش، يا اما حنا راه كنتفرجوا في مسرحية كاينه قدامنا كتمثل كل عام وكل شهر وكل دقيقة. من بعد الخطاب الملكي وقع ال plan ديال العائلة اللي باقي ما عرفناش الاخبار ديالهم اليوم، اللي جراو عليهم في الشارع. اليوم محسن ها هو كيتطحن، غدا غنطحنوا حنا كاملين. صافي طحنونا كاملين، ديرونا في عصارة مولينيكس ويموت الشعب وعيشوا انتم. إن أعجبك الفيديو لا تنسى الإعجاب والاشتراك في القناة. جميع الحقوق محفوظة لدى قناة.